بالراحه بقى كده، البصل بيقعد في الارض قد ايه؟ البصل اه 6 اشهر. 6 اشهر. اه وتبدا بعد كده ننشفه. نشيله اه ونزرع بقى خضار. نزرع خضار. اه طيب والنار اللي هي النهارده التقاوي بتاع البصل بقى؟ ما هو لا بيزيد عنه شويه، اه ياخد له بعد منه بيجي شهر. شهر يعني بعد البصل بعد بياخد البصل بشهر ويبدا يتقلع تاني. ويبدا يتقلع اه طب لا ده والبطاطس بقى اللي احنا شايفينها الحلوه لا ده دي؟ بطاطس ده صلاه الله بسم الله ما شاء الله عليه. اه دي بتقعد 3 اشهر 90 3 يوم. اشهر 90 90 يوم. يوم بالظبط تحصد منها على طول. طب والثوم بقى؟ لا التوم ده بقى ده موال طويل، ده بياخد وقت طويل في الارض. اه بس انا شايف زارعين زرعتين في المصطبه. انما اصل ده عالم قادره شويه، فيعني ايه محملين الارض اكتر من طاقتها. اه ايه طايله شويه، فم ايه محملين الارض شويه. زرع لك كزبره، زرع لك شبت، زرع لك بصل، زرع لك توم، يعني محملين تحميله كبيره قوي. بس ما شاء الله انا شايف الانتاج صحيح يعني.